voilà, je reviens à vous dans cette vidéo. Et là, le bâtiment que vous voyez en direct, c'est la fondation Rothschild. هذه يقولوا لها la fondation Rothschild. Bon, elle est en face de l'un des plus beaux parcs de Paris, le parc des Buttes Chaumont. Vous allez voir. Voilà. Parc des Buttes Chaumont. Voilà, ce parc de 25 hectares occupe l'emplacement d'une ancienne carrière de gypse exploitée depuis la Révolution française. L'État fait l'acquisition du terrain, etc. Napoléon III. C'est-à-dire عنده قصة. Le parc des Buttes Chaumont هذا عنده قصة. Mais أنا اليوم جيت على la fondation Rothschild. اللي تشوفوها قدامكم هذه. Fondation Rothschild. Bon, la fondation Rothschild. Je ne vais pas expliquer qu'est-ce que c'est, mais je vais la fondation Rothschild. بصح جيتكم على حاجة elle est vraiment spéciale, très spéciale. واش هي la fondation Rothschild? La fondation Rothschild, tous les riches du monde. هاكم تقراو الفوق خلاص درك ندير لكم نكبر لكم تقراو ها هي ذاتك Fondation ophtalmologique. Fondation Rothschild. Tous les riches du monde. شكون هما les Rothschild? D'abord, les Rothschild sont des banquiers, sont les plus grands banquiers de la planète. Ce sont eux لوح يدك في الجيب كيعود عندك 100,000 90,000 يتاح وال10,000 هذيك اللي بقات تاع لا مافيا والحكومة. C'est les plus grands banquiers au monde. Ils détiennent 90% de l'argent qui existe dans les banques. Ou les grands riches, la grande bourgeoisie, etc. Qu'est-ce qu'ils font? واش يديروا هذا؟ يخلقوا des fondations de charité. يديروا des fondations سبيطارات، يديروا des fondations c'est des continue كلوناس، يديروا des fondations تاع ترونسبور يديروه. وشي هذا ما تلقاوش عندنا. تلقى انت ربرابي يدير لك سبيطار بلاش ولا حداد ولا سرارقه. نو كاين الفرق ما بين لو بورجوا والسراق. الوغ لهنا هاد لا فونداسيون درك نكمل نحكي عليها. واش جابني اليوم حتى لا فونداسيون هذه من اكبر الاعداء ومن اكبر لي راسيست تاع الجزائر هو بوقرة سلطاني اللي سما روحو ابو جرة. سمعوا لي مليح، بوقرة سلطاني هذا سي تاع لي فرير ميزيلمون، لا توندونس دي فرير ميزيلمون لي فاشيست. يكره حتى الاسم تاعو، يعني باباه سماه بوقرة، وحنا عندنا بوقرة في الجهة تاعنا واش هو، خاطرش هو من الشريعة تبسع بلاد الماء مشاو كذا منا. بوقرة حنا القرة بشاوية هي لا طومبيت كي تعود منو تصب بزاف خلاص. وكاين هي ذي القرورة سيدي، ذي القرث قرة كبيرة سيتادير إلا بلو. بون هذاك اللي تشوفوا فيه لي كارو ديريير سي ليكستونسيون دو لوبيتال. وبوقرة سلطاني هذا من أكبر الأعداء، سي تان راسيست وما يكرهش الحركة الصهيونية ولا يكره لي جويف. واش يكتب؟ شوفوا الكتابات نتاعو خاطر هو رخيص، هو يتقيا وياكل القي نتاعو. ارجعوا اللورا خلاص باش تشوفوا لي زيكري تاعو اكسيتيرا. واش جاب ابو جرة سلطاني بوقرة سلطاني لروتشيلد؟ واش جاب ابو جرة سلطاني روتشيلد؟ علاه جيت لهنا؟ بون درك نقول لكم علاه جا ابو جرة روتشيلد. شوفوا لي زيرجونس هادو ماهمش اوفتالمولوجيك، c'est des urgences neurosciences. أبو جرة كان يقول أبو قرة هذا جرة ما على باليش. جرة سي كوا؟ سي جار سي صح. واش كان يقول التعامل مع اليهود والتعامل مع الحكومات الغير إسلامية يديك للنار. Alors je vais vous dire une chose. أبو جرة سلطاني كي تحصر دخل الحكم ولا مينيستر ديتا ولا يلحس الصبابط الساقط الطماع ويلبس في الساعة رولكس، ولدو ولا يمشي مع الجماعة نتاع التوفيق، مع ولاد التوفيق ومع ولاد تغول ومع ولاد
حمراوي حبيب شوقي، وزهاو في الجزائر، زهاو في الجزائر. حنا عند لي جان تاعنا في لي كارتيي، في مول بواقي، في بادنا، في تبسه، في مستغانم، في بشار، في تيارت، بارتو مساكن يضربوا الصاروخ، يتكيفوا شويه زطله، 100,000 يشري كميه زطله يتكيف كذا من ناكارو ويدير 10 سنين حبس. بصح الخبثاء هذو، الكبابل هذو، ولات الحكم هذو واش يضربوا؟ يضربوا لا كوكايين والهيروين، يضربوا الغبره. وعلى بالكم قداش تباع الغبره؟ الغبره الرخيصه هذيك اللي يعمروا بها الغاشي، وقيل الجرام نتاعها 1.5 مليون. بصح اللي يضرب فيها ولد ابو جره، ويضرب فيها ولد توفيق، ويضربوا فيها ولاد الحكم، اللي دين كونسونطراسيون دو 80%، دير حتى ل2 ملايين للجرام. الور ولد ابو جره كان يضرب في الزطله هذيك في لا كوكايين وفي الهيروين، وداري اوفر دوز. جابوا لهنا، ايماجيني جابوا لهنا. نون سولمون كان يقول الحكم موش مليح، صبح مينيستر ديتا تاع الحكم اللي كان يكريتيكيه خاطرش رخيص، عطاولو غير الحكم جاليه. يوم بلوس كي جابوا لدو باش يداويه، جابوا لا فونداسيون هذه روتشيلد. درك باش نكذب عليكم ونقول لكم ندخل من داخل ونجيب لي بروف ما عطيوليش. لو سوكري ميديكال اون فرونسي ساكري. بصح نقول لكم لهنا كان ولدو بوندون دي موا اي دي موا، كان هنا شهور وشهور. ودرك نقول لكم انا على بالي كان واحد المراه لهنا نتبعها، كنت نتبعها دائما، وكانت لهنا جات اون بريزون شارج من الجزائر مسكينه على لي نار وعلى عينيها. كانوا يسلكوا عليها الليله وحده، لوتيلري برك، لوتيلري وحدها، لوتيلري وحدها. واش يعني لوتيلري؟ يعني السرير نتاعها والماء والماكله من 1500 اورو حتى ل 2000 اورو. هذه بلا ما تحسبوا دو 1500 جوسكا 2000 اورو لا نوي، بلا ما تحسبوا لي فري ميديكو. وشكون اللي كان يسلك له لي فري ميديكو؟ الكلب. شكون اللي كان يسلك لك لي فري ميديكو؟ لي فري ميديكو كانت تسلك فيهم لا كازورك، كانت تسلك فيهم لا كناس، الصوار نتاع الشعب، الصوار نتاع العمال. انت اللي عمري ما خدمتي الصوار تاع العمال هذوك، واللي نورمالمون يبنيو بهم سبيطارات في الجزائر، ونورمالمون يداويو بهم الشعب. انت يا بوقرة سلطاني، يا كلب يا رخيص، تهز فيهم انت وصحابك نتاع الديارات وصحاب الحكومه والسراقين والناس اللي نهبوا الجزائر. ودخلتوا في 62 في 19 مارس دخلتوا على الحدود وسرقتوا البلاد ورجعتوها جزرة الخنزير، كل واحد واش يدي. فضحتونا وسرقتوا كلش، وتجيبوا ولادكم تداويوهم لهنا. حنا معليش ولادنا يمرضوا حتى حنا، ما نقولوش وما نسحقوش سبيطارات كبار، خاطرش حنا ولادنا ما يديروش اوفر دوز. حنا ولادنا يمرضوا بالجرب، حنا ولادنا يمرضوا بلا دياري، حنا ولادنا يمرضوا خاطرش ما ياكلوش مليح. بصح ما يمرضوش كيما ولادك انت، ولدك ابو جره. انت يا واحد الحيوان، يا اللي نعرفك مليح. انا يا اخي كنت نقرا معاك في قسم طلع، انت اللي نعرفك مليح تشوف ولدك باش مرض. انا يكون يمرض ولدي بالكونسير، وكان يكون ولدي معلول وكان نتقبلها. ولدك مرض خاطرش دار اوفر دوز، سيتادير كو ميم لا كونسوماسيون دو دروغ ما تعرفولهاش. يا واحد البوهيوف، ياك ما تعرفش تاكل سردينه. لا كوكي تاع سياد، كي تاع لي رولينغ ستونز، وتاع ري تشارلز، وتاع ايديت بياف، وتاع الحاج محمد العنقه سي با تابو. وانت اون بلوس قداش الدوله صرفت على ولدك؟ موش الدوله، سي ان نون ايتا، ماهيش دوله، مجمع تاع سرارقه، مجمع تاع رخاص اللي لازم يخلي الجزائر ترونكيل. يا بو جره خلينا ترونكيل. يا بو جره كيفاه ديتي البكالوريا؟ انت اللي ما تعرفش حرف في الفرنساويه وانت زيد في 53 ولا 52 لحقت عليك في الجامعه، عندك واحد المجله عيطوا لها فاب، تخرجها كل نهار الاربعاء وتلصقها في الانستيتو نتاع لي لاتر عرب. وين ديتي الباك ما تعرفش كلمه بالفرنساويه، الور كو لو باكالوريا تاع 1973 سيري لاتر il était un baccalauréat bilingue. ونشفع عليه كيما اليوم. كانت la question de philosophie c'était sur Mao Tse-tung et c'était en français, tu avais le droit de répondre en arabe. ما تعرفش كلمه فرنسا وين قريتي؟ راك يا ابو جره راهو خلقك، راهو خلقك السيستم، راهو خلقك نايت بالقسم،
لعنة الله عليه، الله لا يرحمه. نايت بالقاسم اللي خلق لكم المعهد هذا التكوين، كان وزير الشؤون الدينيه والتكوين وما نعرف التكوين الاصلي ولا جو سي با. بون جو في ريفونيغ اما فيديو، نولي لا فيديو تاعي خاطر ما يعني كل وقت نتفكر الناس هذو نحب نبص. انني عندي الكارطه تاعي باش نداوي هنا ونداوي بلاش، والله ما نسلك دورو، بصح نتمنى ما نداويش. علاش؟ خاطرش نتمنى ما نمرضش، خاطر ماكش انا نمرض المرض تاع الفقراء. واش هو المرض نتاع الفقراء؟ هو فقر الدم، هو الجوع، هذا هو المرض اللي نمرضو انا ما نمرضش المرض نتاع لي سوفردوز. فوالا صحابي اسمحوا لي، بالك اليوم راني جو سوي ان بو انيرفي. جو فو دوموند باردون، نطلب منكم السماح، سامحي مايدا ايا ثما، مي كون جو فوا كو نوتر بوبل سوفر et qu'il marche chaque jour dans la rue pour changer le système. هذا هو السيستم، شونجيو السيستم، ومش يروح بوتفليقه، يروح كيفاش هذا الخميجات هذو عندهم لو دروا باش يداويو ولاتنا ما يداويوش. واش هو يجيو يداويو في لا فونداسيون روتشيلد؟ اسمحوا لي نقول لكم بون جورني ويرحم والديكم. وباش نسقد عني هو الربيع، نعاد لكم لي بيت شومون، نسقدوا على بالي ليماج ان تري بو جاردان تاع التحواس. فوالا، ونقول لكم كولوا البراج، خاطرش انني هنا ما عنديش شكون اللي يدير لي البراج. يسمى اللي كانت دير لي البراج هي متكيه في سيدي الحيواني مغطيها الحوت، بصح كاين فرد حاجه تفرحني، هو الاستماتة تاعكم. الاستماتة في التبديل، ما كان لا تمديد لا والو، التغيير الجذري وبالصندوق. ماهوش يقولوا لكم يجيو هاو الديارة سوف بدا يخدموا، يقول لكم هاو فلان ناس ملاح وديروا الجهة الفلانية فلان، وهذو الشاوية بداو يديروا في الجهوية، أو يصلح لكم فلان اكسترا. نو، الصندوق. خاطر ماكش هذا أبو جرة هذا، لو كان يروح للصندوق أو الصندوق يكلاطي عليه. هيا في الامان، دركا نروح نشرب قهوه في خاطركم ونقول لكم الزول ميرسي فن مرثنون ثانك يو اي بون جورني سالي.